سنين العمر ضاعت في نكد دايم واستذلال، ومن كثر الغلايب ضاقي صدري داخل ضلاعي، تحملت الجروح والذل. هذا الشيء اللي من كلمات البنت المظلومة التي تجرعت أنواع الظلم من خالتها ووالدها بعد وفاة أمها، والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. أداء الشاعر أبو رعد الجرادي. دعيتك يا إله الكون تسمع دعوتي فالحال، إليك أشكي همومي والمتاعب واشكي أوجاعي. دعا من قلبي مظلوم سنين تتحمل الأثقال، أسألك يا كريم تكشف همومي واصلح أوضاعي. فؤادي والكبد مقهوري من كيد النساء القتال، وانا وحدي يتيم عاد معي ثنتين خوات ساعي. سنين العمر ضاعت في نكد دايم واستذلال، ومن كثر الغلايب ضاقي صدري داخل ضلاعي. تحملت الجروح والذل والباطل مع الأهوال، وصارت زوجة الوالد بتحسبنا بلا راعي. حنين من هو يتيم الأم ويبقى في جحيم وانكال، وغبني للذي يظلم يتيم الأم وهو واعي. أبي غطت عيونه عن حقيقة واقع الأفعال، وصار دايم يصدق كل كلمة مكر وخداعي. بلا رحمة ولا إشفاق يصبح والدي محتال، وقف في صف زوجه ما كره وارضي بجعجاعي. أنا يا ناسي في فتنة تشابه فتنة الدجال، حياتي كلها في ظلم واستبداد وضياعي. سنين تمشي ودمعي في عيوني سيلها سيال، سنين وانا طريح الفرش ما حد فاهم طباعي. حياتي شبه موجوده كأني في خيال خيال، كأني عايش في سجن بين حياتي وافاعي. انا من بعد موت امي ولا زيت شفت راحة بال، ولا تهنيت شربي وجوعي فاقد شباعي. أبي فضل عيال الثانية واحنا تركنا همال، وانا ما كنت اظن اليوم للأرحام قطاعي. علي شاء الله يا دنيا تغيرتي في الأحوال، عجب يا وانت فيك أصبح عزيز النفس مبتاعي. لمن نشكي لمن نبكي لمن بنضرب الأمثال، لمن نشكي ومن نشتكي والأب طماعي. زمن لا حول لا قوة قد أصبح واقعه بطل، ثمن حبه مزيف من طرف شاري وبياعي. ألا يا الله أنا سالك تشيل من فوقي الأحمال، وتنصفني من اللي سببوا ظلمي وإخضاعي. أنا مالي سواك يا ربي اشكي له هموم الحال، فأنت اللي تزيل الهم وتسمع دعوة الداعي. فأنت الواحد القهار تهدم هاقمم وجبال، لبا تجعل لي الدنيا المضية بعد أوجاعي. ختام القول بصلي على طه النبي والآل، محمد خير خلق الله واصحابه والاتباعي. محمد خير خلق